وديك ومجي مكيف. شنو جبنا مكيف؟ نعم جبنا المدينة لا ينبع عنده مكيف. لا عاد والله طلبتك بدويش. اسكت. طلبتك بدويش. ولا تحرك شيء. بدويش فيك يا بدويش. كم؟ ترى سكتك واجد أنا. إيه صحيحين. خلاص أنا آسف والله آسف آسف آسف. لا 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 تبي بدون مكيف ولا قام اطلع برا السيارة. صح. انت بدوين؟ لا خلاص نزلني الباص وداني الشباب بالباص. دق عليهم شباب قدام راح هذا راح يلا. راح هاي ما تنعطى وجه ولا ركبك وياي مره ثانيه ما تصلح جالس فاكر رفيجي ورفيجي واخو وصداقه واخت الذيك واخر شي طلعت نذل نذل يا نذل ما فيك رجل خلاص طول هالمكيف شوي طول قال وقف شيف بدون مكيف طيب لك قبل نطلع من السيارة حار يا بدوين هذا عقوبة لك وعد امري خلاص والله اسف والله اسف والله والله ما عيدها خلاص وبمشي وياك في طول الطريق محترم بس شق المكيف وان شفتك قلت شيء كلام ما تقدر تفهمني بكمخك على وجهك ان شاء الله ان شاء الله بعد امري ان شاء الله يا حبيبي ان شاء الله ان شاء الله يلا الحين اقول لك انا خلنا واقف اشغل المكيف ان شاء الله يا قلبي شغل مكيف شغل بسم الله عليك الله يعطيك العافيه ابو دويش ارفع النار يا طويج طلعت اثرك مبصدي وانا اقول مريضي ومريضي اي ما عليه هسه صدرك